قوتك فيهم يا رب العالمين. آمين. اللهم أرنا قوتك فيهم يا رب العالمين. آمين. اللهم اجعلهم آية، اللهم اجعلهم عبرة يا رب العالمين. وانصر إخواننا في غزة وفي فلسطين. آمين. اللهم اشف جرحاهم. آمين. اللهم اشف جرحاهم. آمين. اللهم ارحم موتاهم. آمين. اللهم ارو ظمأهم. آمين. اللهم اشفع جوعهم. آمين. اللهم عليك باليهود يا رب العالمين. آمين. اللهم عليك باليهود يا رب العالمين. آمين.